مرنا بشي خدمة عمي ابو سمير؟ سلامتك. ولا ليش سلامتك؟ ايه بدي شي شغله. شو بدك؟ يا سيدي بدي بوسك من شواربك، لسه ما بوسك من شواربك. ها؟ وحش. نعجبك عمي ابو سمير؟ بدي اسالك سؤال، فيك تسالي مرتك يعني هي هيك بتتضايق اذا كان هيك نزلت عليها شي ضغرة؟ وليش بقى؟ يعني لا هي تسألها ورد لي خبر، لا تقلي ليش، لا تقلي ليش. لك شو ليش؟ ليش ما اسالك ليش؟ لك هذا السؤال بيصير فيه طلاق قال ما اساله ليش؟ انت احرق من الخيرات مرافي، من جوزك سميرة؟ عمي ابو سمير، نحن ما خدمناك مشان تاذينا، ما احلاني وانا سائل مرتي انه بتقبل تنزل عليها ضره ولا لا؟ طيب شو رايك نصمد لك اياها لبين ما تطلق هي؟ تختم سميرة؟ ما رح طلق، ما بدي طلق، شو شايفني رافي ولا مخلص حتى اركض ورا المصاري واترك المرة؟ روح نام مبين عليك تعبان، تغطى منيح.